صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي لا كويزين تورك دو سارة وسكان. اليوم جيتكم بوصفة تركية أكيد اللي هي كويك ماي، خبز تاع الريف تاع الأتراك. كم رانا في شهر رمضان الكريم، أكيد راح يرافقكم مع الشوربة وبيان لي بلا برينسيبو تاعنا ولا مع السلطات. انفان الخبز هذا سبيسيال رمضان درته لكم. الوصفه تقول عندنا كاس حليب دافي، وعندنا نص كاس ماء دافي، وعندنا لهنايا مغرف كبيره تاع خميره، وعندنا ان بو ياغورت، وعندنا زوج مغارف تاع زيت فيجيتال، وعندنا مغرف ونص مغرف غازي ونص صغيره تاع الملح، وعندنا مغرف تاع السكر صغيره بومبي. وبيان سور il faut tamiser la farine اللي هي 5 فيغ، يعني 800 غرام. لا فارين انا نستعمل فيها السيب، او الا مش متوفره ندير ماما. اللي يستعملوا في تاع الميزان اكيد سي با كيف، يعني حاولوا ما تحطوش لا كونتيتي كاع لهنا، يعني حطوا تدريجيا. ودرك رايحين نديروا طريقه التحضير مع بعضنا ان شاء الله. بسم الله. كاس حليب دافي، نص كاس ماء دافي، عندنا لهنا زوج مغارف بون هنايا ندير الياغورت، فوالا ان بو دياغورت دوا الياغورت، وعندنا لهنايا مغرف كامله تاع الخميره، وعندنا لهنايا زوج مغارف تاع زيت نباتي، زدت شويه برك، وعندنا لهنايا مغرف تاع ملح، مغرف ونص، وعندي لهنا السكر مغرف صغيره بومبي تاع السكر كريستاليزي. لهنا رايحه نحركهم ونعاود نرجع لكم. ودركا نحطوا لا فارين اللي هي بما يعادل 800 غرام. نحطوا لا كونتيتي الاولى كما قاعدين تشوفوا، لا بروميير كونتيتي نحطوها، نعاود نحركها، ونعاود نحط لا كونتيتي الثانيه بنفس الشيء. ونعاود نحط لا كونتيتي الثالثه كما راكم قاعدين تشوفوا، راهي مازالها جاريه. كما راكم تشوفوا مازلت ما كملتش لي 800 غرام. هاي لكم، لازم تحصلوا على لاباط كيما هك، يا باشانها مور بيزي لازم. شوفوا لاباط لازم تلصق هكذا بهذا الشكل. شوفوا هكذا. درك انا نحي لو بيتران. بسم الله. نحطها لهنا نلمها برك. جي فاريني لو بلون دو طرافاي باه ما تلصقليش بركا. نلموها
فوالا هكذا هكذا، ونحطها تريح لاباط كل ما تريح، كل ما تخليو لاباط تاعكم تريح كل ما تتحصلوا على نتيجه 100% ناجحه. دونك دركا نخليها الدوبل دو فوليوم ونعاود نرجع. بعد ما ضعفت في الحجم هاي ليكم، بسم الله، هاي لاباط خفيفه راقده الكيف، بسم الله، هاي ليكم طريه. هكذا قصوها، بهذا الشكل. بعد ما رحنا درناهم كيما هكذا، ما سويناهم على الشكل هذا، نروح نحلها ونحطهم في ان بلاطو على فوق. تحبوا ديروهم الشكل تاعهم كبير او صغير، نزيد شويه فرينه، شويه برك ماشي حاجه. باسكو مش حابه نديرها بزاف بلا فارين. هكذا بعد ما حليناهم كاع داروا لي لهنا على ابوبخي 12 حبه كيما راكم قاعدين تشوفوا. هاوليكم دركا لازم نخليوها تزيد تريح. ديجا شوفوا راهي فيها الفقاعات لهنا، هاوليكم صديق لاباط راهي مرتاحه، لازم نزيدو نخليوها ترتاح. هكذا نغطيوهم وكيما يتنفخوا شويه نحطوهم في اللوفور على 180 او 190 درجه. لو فور يكون شاعل من الفوق ومن التحت، فونتي اوسي. المده تاعهم في اللوفور على 10 دقائق، c'est-à-dire رايحين يتنفخوا بركا و ils vont changer de couleur et on va avoir un très beau résultat. نرجع لكم ان شاء الله في الشكل النهائي ان شاء الله. حبيتكم بركا تشوفوا في الفور كيفاش راهم قاعدين يطلعوا. هاوليكم داوي حمارو لكم لو ريزولتا فينال تاعهم، يعني طالعين كاع. نقطه مهمه جوست على سورتي دو فور غطيوهم باه يوليو طريين، باسكو راكم قاعدين تشوفوا راهو يابس. الو غطيوهم بعد يوليو طريين ونرجع لكم فريمون في الشكل النهائي ان شاء الله. فوالا لا فيديو تاعنا حنا ال توش ا سافان. حبيت برك نوري لكم الخبز تاعنا حنا كيفاش راهو داير. هاوليكم يعني فرانشمون فارغ، شوفوا خفيف. تحبوا ديروه للولاد تاعكم بشويه زيت زيتون وفرomage وياكلوه بالصحه والهنا. لكن كيما يخرج من لو فور كيما قلت لكم لازم تغطيوه. انا لهنايا هذا راهو سخون، غطيته كان كيما هكذا، بعد غطيته راهو طرا باسكو يخرج يابس من لو فور كيما راكم قاعدين تشوفوا. هاوليكم شوفوا راهو سخون تنجموش تتصوروا. دونك هذه نخليها هكذا ونجيب دوزيام بلا كيما قلت لكم. خرج لي ابوبخي واحد 12 خبزه. الخبزه راهي مهويه. هاوليكم يعني فريمون راهو مهوي. شوفوا هايل، يعني خبز ان با لو راتي. دونك فوالا شهيتكم في الجنه. ما تنساوش درك رانا رمضان،
شوفوا هاوليكم لو ريزولتا فينال. دوماج راني في رمضان، انا كيما مديتو لبناتي دركا مع شويه زيت زيتون وفرomاج، حبوه قالوا لي اوه هاني صالك كامي، يعني تسلم ايدك يما. دركا نقول لكم تهلاو في رواحتيكم، صحه فطوركم. نتمنى الوصفه هذه عجبتكم، ما تنساوش ديروا ان بتي جيم لا فيديو ديالي، بارطاجي اي فوالا. نزيد خبز. تزيدي الخبز، ها روح. عندكم على المباشر هاك نزيد نحط فيه فرomاج. خرماج. بنتي تقول الخرماج ماشي الفرماج. واش نعطيك فيه؟ خرماج. ها عطا نكمل لا فيديو هذه، نقول لهم باي باي. هيا نروح نقول لهم باي باي. باي باي. بلا صحة فطوركم. صحة فطوركم. خلاص فهموك. كان ديزيني تشوكي ما كان بيقرش ما كزارع. سلام.